افتتاح قناة السويس الجديدة بسنة، شايف أثرت عليه في البلد أو حققت إيه لمصر؟ أثرت حققت ده مشروع جديد مضاف لمصر طبعا، يعني توسيع الملاحة، وطبعا أكيد إن هو بيجيب دخل. لحد دلوقتي مش هيبان اثر لقناه السويس نهائي، لسبب لان البلد لسه في حاله نمو، وممكن يكون في محاربه خارجيه وسعر الدولار ده ياثر على المرور بقناه السويس، ومحاربه البلد نفسها ممكن تيجي من خلال قناه السويس. مشروع لم المصريين اكتر من حتى ما لوش دراسه جد، يعني حتى لو ما فيش اقتصاديه دلوقتي دراسه جدوى اقتصاديه، هو عمل حته تلاحم مع الشعب المصري بقيادته. هو للاسف الظروف الاقتصاديه اللي مرت بيها المنطقه كلها اليومين اللي فاتوا دولت، مش ما اقدرش احكم او مش مؤشر ان انا احكم دلوقتي ان قناه السويس اشتغلت او ما اشتغلتش. الحمد لله كويسه، بس للاسف احنا بنتحارب خارجيا وداخليا. وطبعا حل كتير من مشكلة السفن اللي هي كانت في النظام القديم، طبعا كانت بتعطل السفينة، بتاخد وقت كبير جدا، واخد بالك. فأكيد المشروع ده اللي هو درسه الجيش ودرسه الفنيين ودرسه العلماء، إن هو طبعا مشروع ممتاز جدا وجيد. ومش هقدر أنا كمواطن أقول والله لا دي وأنا قاعد في بيتي كده أقول والله دي حققت دي ما حققتش، دي اصلها عملت، وده يقول عملت وده يقول ما عملتش، وده يقول اصل كذا وامشي تبع. لا، انا اثق في الراجل اللي ماسك البلد. يعني انت ممكن العالم الخارجي يحاربك، انت عملت تفريع على قناه السويس عشان تزود دخل قناه السويس، فممكن قوي جدا تحارب على اساس ان السفن ما تعديش عشان يقولوا ان قناه السويس دي خسرت. هي ظروفنا الاقتصاد نازل بقاله سنه على مستوى الدول اللي حوالينا، وما اظنش ان هي حققت النجاح بتاعها في اول سنه. ده على الاقل مثلا عشان يبان اثار الافتتاح ده مش اقل من 5 6 سنين مثلا.